منا هينة اليوم انه انت تفوت تعمل هيدا العمل الا اذا خلص وصلت للنهاية، وصلت للتوب. Someone could have had a heart attack. Do you accept that you put people at risk? وحتى لو صارت، المصارف هي اللي بتتحمل المسؤولية، كانت مش أنا. أول شيء أنا بعتذر، قلت اعتذرت وهلأ بعتذر على كل حدا سببت له الرعب والخوف. بس هذا شو بيجي قدام الشعور تبعي، الشعور اللي أنا عم بيصير معي يومياً من اليأس ومن القهر ومن الزعل، وإن أنا عم بخسر أختي. يسقط حكم المصري، مش هتلحقونا علي صافك. كل واحد بده حقه، هن بدهم حقهم ونحن بدنا حق. هيدا اكثر من هيك ما بدنا. لو عطونا حقنا ما بنروح بنعمل شيء. Some people would say you're a criminal. أنا لا، ما عملت عمل إجرامي، لا. مضطر على يوم بدي أصرف على عائلتي. يعني في عندي مدارس، عندي 7 أولاد. Well, definitely it is wrong to try to get money by force or by violence. This is we are a country of a law. I mean, we have to have laws. Really, I can understand their anger, and we are angry also about the situation. The number one, by far, responsibility is on the politicians in this country.